Bonjour tout le monde, dans une nouvelle vidéo dans laquelle je vais essayer de vous expliquer comment faire une demande de visa online. Donc la première des choses, غادي تجيو لهنايا le site اللي غتلقاوه le lien اللي غتلقاوه في la description وغادي تجيو لهنايا mon compte. دونك اللي اول مره غادي يدخل غادي يعمر هاد لي زانفورماسيون ديالو pour créer son compte. انايا ديجا كرييت الكونت ديالي دونك غادي ندير سو كونيكتي. دونك هنايا غادي ديجا داير انايا اون دوموند غادي نمسحها باش نعاود معاكم كلشي ا زيرو. دونك غادي نجيو لهنايا créer une nouvelle demande. غادي نجيو لهنايا accéder à la demande de visa. وغادي نبقاو نعمرو هنايا غادي نعمرو selon les informations ديالنا. دونك nationalité marocaine, pays هو le Maroc, ville de dépôt de la demande Agadir, type de visa demandé donc on demande longue séjour, le nombre de mois donc نديرو supérieur à un an, destination principale du séjour le premier choix. كنجيو هنايا الماروك عاوتاني document de voyage passeport ordinaire. كنديرو هنايا le numéro de document de voyage. كنديرو la date de délivrance, la date d'expiration. وكنديرو هنايا votre projet اللي هو les études motif. دونك تنديرو étudiant بالنسبة لي ماجور غادي يدير étudiant، بالنسبة لي مينور غادي يديرو هادي mineur scolarisé. دونك تنديرو étudiant هنايا صافي وكنديرو sauvegarder. ديما متنساوش sauvegarder au cas où وقع لكم شي حاجة وتبغيو ترجعو تلقاو كلشي ديالكم راه مقاد. دونك sauvegarder عاد كنديرو vérifier نعمر انا لي زانفورماسيون ونطلق. بون انايا عمرت دوك لي زانفورماسيون هنايا غادي نديرو suivant. كنديرو على بروميير فوا كيطلعو لينا هادي صافي كنديرو عاوتاني suivant. كنديرو هنايا وي. اي فوالا دونك كاين هاد لي زيتاب هنايا فوتر بروجي ديجا عمرناه كاين فوتر انفورماسيون اكسيتيرا. المهم كنجيو هاد ليطاب الثانية اللي هي فو زانفورماسيون. كنعمرو هنايا عاوتاني لي زانفورماسيون ديالنا وكنجيو عاوتاني هنايا تنعمرو لادغيس اكسيتيرا. كنجيو عاوتاني هنايا كنعمرو لادغيس نيميرو التليفون اكسيتيرا. وكنجيو لهنايا اوتوريتي بارونتال تيتور ليغال بالنسبة للناس لي مينور. دونك هنايا جي كومي اون فوت هنايا j'ai commis une faute. On va voir donc 07 2000. فوالا دونك الناس اللي ما اللي كي سون مينور هما اللي غادي تطلع لهم هذيك. الناس اللي ماجور راه ما غاديش تطلع لهم. دونك كوم فو فوايي هنايا لي مينور غتعمرو دوك لي زانفورماسيون. المهم نعمر انا دوك لي زانفورماسيون الفوق ونتلاقاو هنايا. دونك فوالا عمرت لي زانفورماسيون الفوق غادي نجيو لهنايا résidez-vous dans un pays autre que celui de votre nationalité actuelle non. Rejoignez-vous ou voyagez-vous avec un membre de famille ressortissant français? Non. Donc, c'est pas mon cas. Des membres de votre famille résident-ils en France? Non. Bon, اللي بغا يديرهم كيدير هنايا وي كيعمر لي زانفورماسيون ديالو لين دو بارونتي شنو كيجي ناسيوناليتي اكسيتيرا. دونك هنايا سي با مون كا. كنجي هنايا اكتيفيتي كندير élève étudiant stagiaire secteur d'activité autre activité le nom. Donc le nom كندير السمية la faculté فاش كنقرا l'adresse ديالها اكسيتيرا le pays comme d'habitude le Maroc numéro de téléphone معندهمش non je pense عندهم ok le voilà numéro de téléphone et sauvegarder عاوتاني.
suivant. دونك غادي نجيو دابا فوتر ديرني فيزا. بالنسبة للناس اللي ديجا عندهم فيزا، انايا لا، دونك ما كانش عندي فيزا. الناس اللي عندهم فيزا غادي يديروا وي، وغادي يعمروا عاوتاني لي زانفورماسيون ديالهم هنايا، الموتيف، واش شنو هو الموتيف على حساب، واش كل واحد والموتيف ديالو. دونك انايا سي با مون كا، سوفوغاردي اي سويفون. هنايا لو سيجور، دونك لا دات داريفي، كل واحد كيدير لا دات اللي بغا. باغ اكزومبل ندير انايا لو 20، لو 20 اوت. اوكي، لو 20 اوت، durée 12 mois. لو نيميرو هذا كنديرو ديال لو نيميرو اللي عندكم في باستيل، داك ام ا اكسيتيرا. صافي كتجيو عاوتاني هنايا تدعمرو êtes-vous boursier non je suis pas un boursier, voyagez-vous avec un membre de famille non si oui عاوتاني كديرو وي وكتعمرو لي زانفورماسيون، لو نون ديالو، لو برينون، دات نيسونس، ناسيوناليتي اكسيتيرا. حتى حاجة ما معقدة هنايا. كنديرو عاوتاني sauvegarder suivant comme d'habitude. كنجيو بارتي ديال فو كونتاكت. دونك هنايا بيرسون او اورغانيزم داكوي. دونك هنايا ليبرجمون فين غديروه، سوا اون بيرسون كي فوز اكوي، سوا اون انتربريز، اون اورغانيزاسيون، سوا مون اوتيل او ليو. دونك انايا لو كا ديال لوتيل جي با اون اتيستاسيون ديبرجمون او بيان داكوي. بالنسبة للناس اللي عندهم اتيستاسيون ديبرجمون ولا داكوي كيجيو هنايا كيعمرو تاني لي زانفورماسيون كي كونسيرن ليبرجور اكسيتيرا. حتى حاجة ما كومبليكي هنايا. بالنسبة للناس ديال ريزيرفاسيون دوتيل كديرو لو نون د لوتيل. بون خديت باغ اكزومبل هاد لوتيل هذا، جوست بور فو مونطخي كيفاش شنو كنعمرو هنايا. نيميرو د تيليفون، دونك نيميرو د تيليفون، فوالا نيميرو د تيليفون هي هادي. تقلبت على لوتيل في جوجل. ادريس ايميل، لوبليغاتوار هو دير وحدة في هادو. سي با لابين ديرهم بجوج الا مكاينينش، حتى هدا الا مكاينش بلاش. بالنسبة للفينونسمون، دونك هنايا لو كارون سي فو زيت dans un cas d'autofinancement, donc vous cochez par moi-même. Sinon, par un autre garant, كديرو هنايا السمية ديالو. C'est pas lien de parenté, يعني votre père ou bien votre mère ou bien votre oncle ou bien je sais pas. Le nom et le prénom. Autre, donc تكتبو هنايا virement mensuel permanent irrévocable de révocable. Faites attention avec les accents. وكديروا هنايا لا سوم ديالكم، جو سي با، بلوكيتو 90,000 درهم، تتقسموها على 12 وكتحطوا لا فالور هنايا. سيبوزون كو 7,000 درهم اللي كاينه في لوغدر دو فيغمون. سويفون عاوتاني و سوفوغاردي. اي فوالا غتكونوا هنايا ساليتو. دونك بوغ فيريفيي واش داكشي كامل اللي درتو مقاد، كتجيو هنايا كل وحده كتكليكيو عليها بوغ فيريفيي دوك لي زانفورماسيون اللي درتو. سينو من هنايا كتامبريميو لا دوموند ديالكم. اون فيت ماشي كتامبريميو، كتيليشارجيو. فوالا. فيت اتونسيون ما خاصش تكون فيها هاد بغويون هادي. هاد بغويون هادي ما خصهاش تكون، سينو il ne sera pas accepté في لو جور de la demande de visa. دونك هنايا je déclare que tout si vous êtes sûr que les informations كاملين اللي درتو، كتكليكيو هنايا ابخي كديرو poursuivre. بالنسبة لان نيميرو غادي يطلبوه لكم في تي ال اس، راه هو هذا فاش تبغيو تكرييو فوتر كونت في تي ال اس كونتاكت بوغ بروندر ان رونديفو. دونك هذا هو لو نيميرو اللي كيطلبوا لكم تمايا.
Et bon courage, وصلنا la fin du vidéo. Je vous souhaite des acceptations, Inch'Allah, et des visas long séjour pour les études.